سارعي للمجد والعلياء، مهجدي لخالق السماء. أنا اسمي محمد يوسف علي خان، وأنا أسكن في كراطي باكستان في صف السادس. اليوم سأقدم تمنياتي لإخوة السعوديين بمناسبة اليوم التأسيس. يا إخوة السعوديين، عيد تأسيس السعيد. تحية لشعب المملكة العربية السعودية في هذه اليوم المتميز. أتمنى للجميع فرحا متقدما، ولنستمر في بناء المشيخ. سارعي للمجد والعلياء، مهجدي لخالق السماء. وارفع الخفاق الأخضر يحمل النور المسطر، رددي الله أكبر يا موطني موطني. قد عشت فخر المسلمين، عاش الملك للعلم والوطن. سارعي للمجد والعلياء، مجدي لخالق السماء. وارفع الخفاق الأخضر يحمل النور المسطر، رددي الله أكبر يا موطني موطني. قد عشت فخر المسلمين، عاش الملك للعلم والوطن.